وحدة من اشهر عمليات تنزيل الوزن، وكل الناس تحكي بيها مع انهم ما يعرفون عنها شيء. عملية تحويل المسار، gastric bypass surgery. عملية تحويل المسار إلها هواي انواع، اشهرها هاي العملية. يدخل الجراح بالناظور ويقسم المعدة الى جزئين، جزء كبير وجزء صغير. شنو اللي اختلف؟ نفس العملية اللي قبلها. اللي اختلف هنا عن العمليات السابقة انه الجزء الصغير من المعدة هذا راح يتم توصيله باخر جزء من الامعاء الدقيقة، يعني الاكل هنا لا راح يطول بالمعدة حتى ينهضم، ولا راح يطول بالامعاء حتى يمتص المواد المفيدة اللي بيه. فهيك ما راح تقدر تمتص لا المواد المغذية ولا الفيتامينات والمعادن، وهذا يعني نزول سريع ورهيب بالوزن، وبالتالي حصوات بالمرارة. 99% ما راح ترجع تزيد بالوزن حتى اذا كبرت المعدة بسبب جزء الامعاء اللي راح. ولان امتصاص ماكو، اكو بعض الفيتامينات لازم تستمر عليهم طول حياتك. الظاهرة المشهورة بهاي العملية اسمها dumping syndrome، اسمها متلازمة الغرق، يعني كأنما أنت جبت الجسم أو الجهاز الهضمي وغرقته بالأكل. يعني شلون غرقته؟ يعني طبيعي إنك تاكل والأكل يقعد بالمعدة من ساعتين إلى 4 ساعات، ياخذ وقته بالمعدة على ما ينهضم، وراها يروح للأمعاء، ورا ما يروح للأمعاء يقعد لك كم ساعة على ما تمتص الأمعاء، والأمور مرتاحة وطيبة. بينما بهاي العملية ماكو هيك شيء، طريق سريع من المعدة إلى الأمعاء على طول. الأمعاء تدخل بصدمة من كمية الأكل اللي اجتها مرة واحدة، فأنت يصير عندك دوخة، لعبان نفس، تعرق، مغص، غازات واسهال. السؤال هنا، انت لو وزنك زايد تسوي هاي العمليه؟